السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي احسن الاحوال. شوفوا البنات، اليوم جبت لكم الغراتان تاع البطاطا بالسكالوب بدون قلي. دوك تشوفوا معايا طريقة التحضير. شوفوا معايا البنات، انا عندي هنايا سكالوب حكمته قطعته كاريات صغار، ومن بعد تغسلوه بالملح والخل وتخلوه يقطر. هنايا كي نقطعو كامل في ال récipient تاعنا ندير 2 مغارف تاع الخل، نزيد له العكري مغرفه صغيرة، مغرفه صغيرة كركم، ونزيدو نص مغرفه فلفل الكحل، ومغرفه صغيرة كمون، ونزيدو شوية تاع الملح. عينكم ميزانكم. تحكموا وحده جامبو الدجاج وتفتوها هكذا. شوفوا كيفاش راني فتتها. دوكا تزيدوا مغرفه كبيرة تاع la mayonnaise وزوج سنات تاع ثوم مع نص راس تاع بصل، ترحيوه ونخلطوه مع الخليط تاع السكالوب. دوكا شوفوا راني درت البصل والثوم. نحكموا البطاطا نديروها في ال plat تاع الفرن، قطعوها دوائر هكذا كيما راكم تشوفوا البنات. نديروا لها فلفل الكحل ونزيدوا لها الكمون ونزيدوا شوية تاع الملح ونخلطوها. خلطوها بيديكم، البنه راهي في اليدين عفوا. شوفوا البنات، هنايا نحكموا التتبيله تاعنا تاع السكالوب نخلطوها مليح. تقدروا ديروها ساعة ولا 2 سوايع من قبل ولا ليلة كاملة كيما حبيتو نتوما باش تطلق هذيك البنه تاعها. شوفوا البنات، نديروها دركا فوق البطاطا اللي وجدناها. نحب نوريكم خطوة بخطوة. ومن بعد نحكمو ال récipient تاعنا، نجيبولو نص كاس تاع ما، نزيدولو نص مغرفه تاع الطوماطيش المصبره، طوماطيش تاع les boîtes هكذا، ونديروها فوق سكالوب. تقدروا فوق سكالوب ديروا شوية زيت، تقدروا ديروا شوية زبدة، نتوما واش حبيتو. نحكمو ال papier cuisson ونغطيوه، تقدروا ديروا papier film من تحت او papier cuisson، ونزيدوا عليه الالومنيوم. دوك تشوفوا هكذا. يعطيها الصحة لوستي، هي ورت لي هذه la recette، قولها ربي يخلي لك صحيحتك. شوفوا هنايا بعد ما طاب، شوفوا لا طاب، ها البطاطا طابت والسكالوب تاعنا طاب. دركا نعاودو نديرو في الفرن يشرب. شوفوا هنايا بعد ما تشرب الماء تاعو كامل، دوك تشوفوه معايا. شوفوا هنايا راني نحيته من الفرن، ودوك تشوفوه معايا في صحن التقديم. نقول لكم البنات ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، والوصفه خفيفة وظريفه، نتمنى تجربوها وشهيه طيبة، ونتلاقاو في وصفات اخرى. مع السلامة.